بسم الله الرحمن الرحيم. مشروع الأضاحي لمؤسسة المفتي طارق مسعود لعام 2025. نحن الآن في مركز كراتجي التابع لمشروع الأضاحي، وكما ترون من خلفي هذه الأضاحي التي تم شراؤها بمشاركة الإخوة من باكستان ومن مختلف دول العالم. نشكركم جزيل الشكر على ثقتكم بمؤسسة المفتي طارق مسعود. هيا بنا نأخذكم في جولة داخلية. هذه هي الأضاحي التي تم شراؤها وجاهزة للذبح، وغدا إن شاء الله 7 يونيو 2025 بعد صلاة العيد ستبدأ عملية الذبح بشكل منظم وعلى مراحل.